السلام عليكم احبتي، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تمام. شرحنا لهذا اليوم عن افضل برنامج لزيادة متابعين انستغرام على الاطلاق، برنامج متكامل ويخزن النقاط داخل البرنامج، فتابع الشرح للاخير حتى تستفاد. نحتاج الى ايميل مؤقت لتفعيل هذا البرنامج عبر موقع مهمل. طيب، رابط موقع مهمل ورابط البرنامج بوصف الفيديو. انشاء بريد عشوائي، ننسخ هذا الايميل. طيب، ندخل على البرنامج. مثل ما شفتوا تقدر تخلي اكثر من حساب وهمي. نضغط على ورود. طيب، هنا نخلي الايميل وهنا الباسورد، حروف وارقام. نضغط على ثبت. هنا نخلي الايميل نفسيته. طيب، هنا الباسورد. طيب، هنا التكرار مال الباسورد. طيب، هنا نخلي هاي الارقام، هنا نخليها 8 4 أو 6، هاي 5 7 2. ثبت، قبول، باشا. طيب، هنا أريد تأكيد الإيميل. طيب، نرجع على إيميل مهمل أو موقع مهمل. شوي النت تعبان. طيب، مثل ما شفتوا اجت لنا رسالة التأكيد. مثل ما شفتوا الرقم ما ظاهر كله. طيب، نخلي وضع الكمبيوتر. طيب، مثل ما شفتوا هذا الخيار. طيب، هذا هو الكود واللي هو 22664. 22664. طيب، تأييد. هسه نقدر نضيف الحساب الوهمي. نضغط على إضافة. موتني النت. طيب، هسه خلي ادخل على الحساب. الحساب لازم تنشر 6 صور حتى تقدر ترشق للحساب الأساسي، يعني لازم تنشر 6 صور يلا تقدر ترشق للحساب الأساسي. طيب، ننسخ اليوزر. طيب، نفتح البرنامج. الباسورد. طيب، نضغط على هذا الخيار. مثل ما شفتوا هذا هو شكل البرنامج. عندك هذا الخيار التجميع اليدوي وهذا الخيار التجميع التلقائي. طيب، مثل ما شفتوا هذا التجميع اليدوي. النت موتني. طيب، راح اجمع 50 نقطة وبعدين ارجع لكم. طيب، هسه بعد ما جمعنا 50 نقطة خلي نرشق للحساب الاساسي. طيب، نضغط على هذا الخيار، نخلي اليوزر الاساسي هنا. طيب، واللي هو AAXO. رباعي، شلون اكتب خماسي؟ طيب، هذا اليوزر. خلي ارجع الحساب. مثل ما شفتوا 41 like. ولازم تخلي الحساب عام وليس خاص. طيب، نرجع للبرنامج. هسه أنا عندي 50 نقطة، 15، 40، 50 نقطة ينطيني 25 متابع مثل ما شفتوا. طيب، نعطي ثبت. طيب، هسه صفرت النقاط. نرجع على البرنامج، عفوا على الحساب. شوية المتابعين ما راح يجوك دفعة واحدة، شوية شوية. طيب، خلنا ننتظر شوي. مثل ما شفتوا جاي يجون المتابعين، لكن هو قلت لكم العيب الوحيد ان المتابعين ما يجون دفعة واحدة. طيب، مثل ما شفتوا 57. صراحة برنامج كلش حلو. فلهنا انتهى درسنا، لا تنسون اللايك وزاد الاشتراك بالقناة.